بسيط. يا ريت حضراتكم يعني نتمنى ان انتم يعني تركزوا معانا في الفيديو ده شويه، لان فلاش القناه لا زال في البدايه، لسه يعني عمره بسيط، ولكن بفضل ربنا سبحانه وتعالى كان له اعمال جميله جدا، وكانت مؤثره جدا جدا في مدينه الانهاء، وكان لها اثر جميل. ده بفضل ربنا سبحانه وتعالى في الاول وفي الاخر، ثم بفضل وحماس مجموعه من الشباب اجتهدوا ان هم فعلا يحطوا ايديهم في ايدين بعض علشان يخدموا بلدهم ويخدموا اهل بلدهم. فاحنا مع بعض نبدا نتفرج على الفيديو، وبعدين نبدا ندخل في الدوره بتاعتنا ان شاء الله. خلاص الكل هيساعد، الكلمة تبقى واحدة، عايشين على أرض واحدة، ملكنا مش ملك واحد. وفكرة العالم يعتبر اليوم أن شرفاء قانون كل عمر كبير أو صغير، مسلم أو مسيحي، متعلم أو جاهل، فقير أو غني، راغبون أريد أن تكون رئيسا محدثة، كأننا نعمل بناء على أمور شورى ولا نتبع أي حزب معين أو اتجاه ديني معين أو منظور معين، ولكن فقط نعمل على إصلاح ما أحصله النظام السابق من خلال دائرة المواطنين ما لهم وما عليهم بطرق الدنيا ولكن لا تدرك ولا علم الائتلاف ولا ترشيح أحد بعين في أن أبدت الغد واتفق كل أعضاء على أن لكل أمر الحق في إخلاص ما يرى ممثلا حتى لو لم يكن هذا العضو من هذا الائتلاف، ولا حق توجيه الائتلاف لخدمة أحد المرشحين بأي طريقة إلى الأعضاء عليه السياسية. بنتيجة الائتلاف المفرد للمرأة والتي تقوم بالإسلام والتعامل مع ضرورات في الالتحاق بالائتلاف لما أخرجون المشاركات في أنشطة وذلك المشاركات لجان الائتلاف. سأترككم الآن مع إنجازات الائتلاف في الفترة السابقة. Don't give up, no despair. There's nothing you can't repair. You can change this world to a better world with your soul, with your soul. Do not harm me, I am your truth. Don't kill me, for I'm your youth. I am your hope, I am your truth. I'm your faith, yes, I'm your youth. Do not harm me,
فحقنا مش هيتسهل. كلنا